خوتي، جيت لكم فيديو جديد. اليوم فيديو تاعنا راح ندير لكم vlog كيما العادة. دوكا رانا في السطاد خرج معاوية البيتري، ودوك نبداو نصور لكم شي يصرا شنو يصرا والحالة. راكم تعرفوا les vlogs ديالنا. هيا دوك عليكم، انا دوك في السطاد تاع ولاد فايت. عليه هادو الولاق والحالة. هذا تاع موح، عندكم هذا الطواليت الحاشاكم الحالة. عليكم الدوش en cas تحب تدوش عليك. المهم بلاصة صغيرة وخلاص من ناكل. وهنا وين انا قاعدين هادو الزوج ديالي خوتي. حاجة عيانة انا هنايا، تواقي مكسرين، الباب مكسر و الزجاجة مصدية. 2000 years later. المهم خوتي انا عندنا ولينا بعد نهار كامل، خاطش نسيت كاع بلي كنت نصور و تعرفوا الحالة. L'essentiel دوكا انا الحين المهم عند دار دودو ونرجع لكم كي نلحقوا عنده. هيا دوك يا دودو. خوتي عندنا ولينا معنا موح هنا، ما لقيناش دودو خوتي. رانا نعيطوا له راح يتفرج ماتش تاع مولودية، هو يسيبورتي لي اسمه. اهدر له كلمة خاين وهو كذلك للزوم دودو هكاك. المهم خوتي نقول كيكش ما يصرى. خوتي غير بيد ما طالعين حابين نسقسيكم حاجة، إذا حين يربحوا مولودية اليوم ولا لا؟ لا اعطينا رايكم. الله يربحوا دين championnat ياه. فهم انت مال القطوطه. تحية القطوطه، بصح كلاب خير. كلاب ما تقدرش تروح عندهم، قطوطه انتيك، قطوطه يهربوا، الكلاب يصدموا تايب. خوتي قلنا حاجة باش ما نقعدوش نشقيو روحنا، الا نقعدو نبوستيو لكم في الانستغرام وتشوفوهم، ولا بلا ما نقعدو نشقيو في روحنا والحالة نحطو les reels والوسمو خاطش ماهوش يطلع الانستا كاع. المهم قلنا في التحت في ال commentaire الا تجوز ولا لا لا. انا عاودنا ولينا انا هنا في الجنينة، وهدوك راح دوك يولي وقيها عاود ولا ما بالك. المهم كما العادة نولي لكم كيكاش ما يصرى. هيا دوك. المهم خوتي انا عندنا ولينا او يدز وريتشو. مقبل كان 2 مترات دوكا ولا قد يدو يا يخرج عندك في كرشك. 2 مترات كان خبزة complet. المهم خوتي عاود ولا يا دوك. شنو نجيب لك زوج؟ ولا كاين؟ اهدر لنا رايك هالحانوت. ايه صح. تحية الحانوت. خوتي ما تجيش تشري هنا في الحانوت ماشي رايك. أولي بيع في الشوا. déjà عندك. أولي بيع في الشوا. علي بيع في الشوا. هذاك يبيع في الموطوات. الحالة دايرة هادشي. علي. A few inches later. الزعامة. خلاص وقتك. المهم خوتي ما تنساوش من abonner. الى جاكم هذا الفيديو سامر تروحوا تفرجوا فيديو واحد اخرين. المهم خوتي ما تنساوش من abonner. ايا اتهلا.